الجدرميه في فرنسا بالعواد. الجدرميه راح يديروا غزوة هذه على حسب، شوف هذو الجدرميه الدرك الوطني تاعهم، شوف با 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 واعرة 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 اب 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 اب. شوفوا كيف يمردوا فيهم الشرطة الفرنسية هنا برا، شوف مرده واحد رموا له كلش. هذو الناس اللي يبيعوا لكن بدون احترام، لا اهانه، شوف اهانه. وشوف شوف هاوليك شي وقيله تزيري والله مسكين كبير، رموا له القش تاعو الاخر تاعو. ها شوف ها رموا له، ها رموا له، رموا له الاخر، رموا له الماكلة تاعو، فهمتوا؟ رموا له، ها شوف. رموا له الماكلة تاعو فوق هادشي، رموا له الماكلة تاعو القش تاعو، وشوف شرا اغراضه رموها له، فهمتوا؟ فشوف العنصرية تاع الشرطة الفرنسية، هذا مسكين شرا قش ورماها له، فهمت؟ فهمت.